حلفت منيستر قلقالة كومنيكيشن منغستي النات عالم ملس عبز حلفو شدشت عوارح بالرخاء إتيوبيا زاتصنعوز إن عدو عوتات لمعات ممزقابهم قليتان بزد ما بعسرة سلاسة بعودي بزها إيكونومي إتيوبيا أفريكاويت مرأيا بلتقنا زقبر عوتات لمعات إننا تمزقابو خمز ركابو تزاريبا أب عود حرشة هاقر بوقل ممحاش إيكونومي أب كلهم عودتات تساقمات بمقرام عبيت إتيوبيا زسالت وطئتات ممزقابهم أبرهن يتكناونو يالو سراوج كالفو تامتات قطلونا زسالطو زلو سرحتي كابز حلفو عمتات قصلون مثل إثيوبيا نالوطو زركبو زخرعن وصيتاون عوتات زمزغبنالو تاريخ زمزغبنالو عوتنا ايوم كل مداي شتوتات استراتيجيكاوي لمعات بمختال ناسرحنا يوم زركب سرحتي اب كلهم عودتات فرقنا فريون اب 2030 إثيوبيا أفريكاويت عبنت بلصقنا كنغبر عينا زبل استلعنالو علامه زعوتو تخكلኛ አንፈት مخانا زرغاغصنالو شدشته عوارحيو ያረጋገጥንበት 6 ወራት ነው مرقة عبي قدب هداسن مرقة بروجكت قبان إثيوبيا عبيتي بروجكتات جميرا مززام كمتخيل زرقي مخانم عبرهن قدماي منيستير دكتور أبي أحمد هنساتو بعلز تجمر علم لخا معرفون فرتي بشوفتو رأي إثيوبيا زقلت أمر أيا برخز خوانا بروجكت مخانو قليتان بكبور تقلاي منستراتشن أما كانت بوغن قدما مستر دكتور أبي أحمد سرحتي استجمرا عبي معرفون فرتي بشوفتو بروجكت إثيوبيا رأي أزقلت أتلو خرعت أفريقيا نعنا دما ناي براخة زمننا مرأيا زخونة بروجكتيو إثيوبياويانن أفريقاويانن زمنات أيخلون زبل بسبرات زدفة عوي بروجكتيو بز بروجكت بتقبار ناي معباي دليت طرح زي كونس عقمنان ورات نتراي زي كونس نمتقبار دلوات مخانان كم هزبي زرقنا له كم زخونة قلت غيرنا ينا زجاجو مهوناتشنن عند حزب ياساينبت እንደሆነ ግልጽ አድርገናል أبا عودي دبلوماسيون كلتاون بعل بزح وجنن أهجراون عالم لخاون مدرخات تصادفو إثيوبياون بهراوي ربحة بمحلاو دمت أفريقيا مخانزخ على عوت ممزقابو تزاريبا بقدماي منيستر دكتور أبي أحمد الرأي أفريقيا زنت صبارق أدلاينت أهجراوي ميديا بمجنزاب بلس أوف أفريقيا استبحال ميديا مجمارم أزخاخيرا بدبلوماسياوي جنيونات بركب دبلوماسي على بهراوي ربحة استمسرته علم لخركبات زت أنا خرنالو أونتاوي مسلي قولهز وصلون عوض سراح دبلوماسي زسالتنا لنيوم ترخ دما حف بزبلا مسلين مهنات زخلو سراحتي زفصمنالو شدش توارح نيرو كم اون قدماي مسترنا كم اقوصاصر اوروباويان اب 2025 اب مبل 35 غواي مرحتي حبرت افريكا الراي افريكا زنصبارق ادلاينت اهغراوي ميديا ملكتهم زقربو صاوعيت بمركواس بلس اوف افريكا استبحال ميديا بان افريكا دمرنالو عامت نيرو Pulse of Africa የተሰኘ የፓን አፍሪካ ሚዲያ የተጀመረበትም አመት ነበር አብ መንጎ ህዝብን መንግስትን ዝተካየዱ መድረኻት ኢትዮጵያ ዘመዝገበት ተዓወት ልማዓት አፍልጦ ዝተዋሃበትሉ ምትእምማን መንግስትን ህዝብን ዝተፈጠረሉ ምኻኑ አብሪህን አብዛ ዓመት ዝካየዱ ሃገራዊ ዘተን ሸውዓይ ሃገራዊ መረፃን ዓበይትን ወሰንትን በአሳታፍነትን ሰላማውን ዲሞክራሲያውን መንገዲ በዓወትን ምክያድ መንግስቲ በቆራጽነት ከም ዝሰርሕ አረጋጊጸን ዘንድሮ ኢትዮጵያ ሁለት ታላላቅ ሁነቶች የሚካሄዱበትም አመት ነው لوم زمن عبي إثيوبيا خلت عبيت مرها قبرتات زكايدو لعمتيو فلما إثيوبيا زمنات زفلاليهم زنبروا فلاليات حساب كوفي لوم زتيوم نمتعراقن تنكر هاجراوي مرددان مفتارن زصعرلو حقافاي مدرخ هاجراو زتن شعاي هاجراو مرصان يوم خلت يوم مرها قبرتات عبي إثيوبيا غعزو حبراو هنصات هاجر وساني صنتو زلوهم نصنع هاجر منغستي متأسار زفطرو تاريخاوي مرها قبرتات يوم اتي هاجراوي مرصا سلاماوي ديمقراسياون نوح تصادفو زمعبللون كخون حلافنتو بقبؤ نموغصا دلو مخانو نمفلات يدلي بأغبابو لموطات زግጁ መሆኑን ለማሳወቅ ወዳለው